مراحب مراحب. اليوم لقيت بيوت حشرات بجنينة، شوي غريبين، حطيتهم بالفنجان. خلينا نشوفهم على الميكروسكوب شكلهم كيف. شفتون هول الصغار بيوت حشرات، فحجرب قد ما فيني اقربهم لنشوف شو فيهم. هلا واضح. طيب يا جماعة، هلا بعد ما حطيتهم على الميكروسكوب خلينا نشوف يمكن قديش صغار أول شي، بعدين ننتقل لنشوف البيوت على الميكروسكوب. شايفين قد صغار؟ يمكن إذا بحط إصبعي هنا شوفوا قديش هن صغار كتير. خلينا نشوفهم على الميكروسكوب. وهيدي العين هلا حنقرب. سبحان الله. وجاهزين هلا لتشوفوا. شوفوا شوفوا شوفوا. نحن بدرب عكار هون بنعمل دراسات على الحشرات وبنجمعهم لنشوف شو في عنا انواع ونحصيهم ونشوف اذا في انواع جديده كمان. ها فيديو احكي شو عنا اكثر.